ليش ما في فليفلة ملك؟ يلا رح جيب فورا. وأنا رح أسكب لها شوربة لملك. بيلين؟ معقولة أنت عم تبكي؟ مو مستاهلة أبداً، لا تبكي. ايه أنا قلت لكم بس ما رديتوا علي. هلأ خدي لك حبة من هدول ورح تنسي همومك كلها. خدي. أوه رح نتسلى كتير. هلا عن جد انت اختها لبيلين؟ انتوا عايشين سوا بنفس البيت؟ انتوا من نفس الاب بس من غير ام. رح تعيشي باسطنبول دائما؟ لهيك اجيتي لهون؟ ايه قولي لي وين كنتي كل هالوقت؟ وانت اجيتي لتعيشي مع اخواتك؟ زمرد خانم لا تزعجي حالك، هو جوعان، طعميه وبرجع. انت اقعدي، انا بطعميه، بتكوني تعبانة. لا لا ابدا ماني تعبانة. شلون؟ مبسوطة مو هيك؟ وكأنه عم طير. شوفوا الورود، طلعوا قديش حلوين. انتي جنيتي اي ورود؟ بكل حياتي ما شفت اكبر واحلى من هالورود. طلعي سيفكي، حلوين وملونين كتير. أنا بدي أقطف وردة. بلا مسخرة بيلين، أي ورود أنتي عم تمزحي؟ بيلين؟ بيلين يلا فيقي. بيلين، بيلين شو صار لك؟ بيلين، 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 يلا افتحي عيونك. شو صار معك؟ لك احكي شو سويتوا لها؟ انتو شو شربتوها؟ بيلين، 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 افتحي عيونك. اخذت حبوب؟ انتو اعطيتوها حبوب؟ ايه شربت حبوب، شربت 3 سوا، على اساس ما بيساووا شي. شو؟ 3 حبوب؟ شو؟ بيلين، بيلين، بترجاكي افتحي عيونك، افتحي عيونك بيلين مشان الله فيقي. ايه حبيبتي زهرة، شو؟ بيلين؟ تمام، يلا جاي لعندك فورا. شو صار؟ بيلين دايخة، انت ادفعي الحساب، أنا رايح أجيب روزجار بسرعة.